مساء الخير، مساء الورد عليكم. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين يا جماعه. ارحب طبعا بكل المشتركين معايا، منوريني دايما كده يا رب على طول. كل سنه وانتم طيبين. خلاص بقى الايام بتجري، بعود الايام يا رب. اللهم بلغنا رمضان، بارك لنا في شعبان. اللهم امين يا رب العالمين. عايزه قبل ما ابتدي الفيديو طبعا ان انا اشكركم كلكم. متشكره قوي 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 على كل حد دعالي دعوه حلوه ولكم بالمثل. حلو قوي يا جماعه اما ندعي لبعض كده. الدعوة حلوة، دعوة طيبة من القلب للقلب طبعا. ربنا يا رب يبارك فيكم ويصلح حالكم كلكم يا رب المحنة. اللهم امين يا رب العالمين. هبتدي بقى في الفيديو على طول. واضح طبعا ان انا هعمل ايه. هعمل صينية وراك بالبطاطس وشوية رز بشعرية. وطبعا شايفه معايا شويه حاجات. انا كل فيديو اتعلم بشويه حاجات بسيطه كده. انا عايزه بس ان انا يعني ايه، الفت نظرك ان انا ممكن ان انا اجيب الحاجات دي كلها على بعضها. تمام. كلنا كده يا جماعه، مش انا لوحدي بس او انت لوحدك، لا، ربنا يا رب يوسع علينا كلنا، ربنا يوسع عليكم كلكم يا رب. انا اقصد ايه؟ ان احنا ممكن بمبلغ بسيط جدا نمشي حياتنا. بمعنى ايه نمشي حياتنا؟ انا مش عارفه الاضاءه عندي مالها يا جماعه، بتروح وتيجي ليه كده، انا مش عارفه. عندي بس اللي هو الكشاف الكبير ده كان باظ يعني وكده، فربنا يسهل كده هجيب كشاف تاني او زوجي يعني هيجيب لي كشاف وكده وكده. يعني عايزه بس ان انا اقول لك على حاجه. بس انا هظبط الاضاءه وارجع لكم. تمام كده. كنت عايزه الفت نظرك بان انا يعني او احنا ممكن نفضل بقى مثلا نجمع مبلغ ونجمع مثلا الاذان يا جماعه. بصي بقى يا ست الكل، بمعنى ايه بقى الكلام اللي انا بقوله؟ بمعنى ان انا ما استناش مثلا لما اجمع مبلغ او مثلا جاي لي مبلغ مثلا معين ان انا هنزل بقى اجيب ايه، خزين البيت واجيب الحاجات بقى اللي انا محتاجاها كلها. لا طبعا، انا ضد الفكره دي. انا كنت الاول بنزل اجيب مثلا، الكلام ده من 5 6 سنين يا جماعه، كنت بنزل بال1000 جنيه او بال1500. كنت بجيب حاجات يعني ما شاء الله كانت بتملى البيت ما شاء الله. كيس رز مثلا له 25 كيلو ده. اجيب مثلا علبه سمنه كبيره، اجيب زيت كريستال اللي هو الجيركل الكبير اللي هو ما شاء الله الكبير ده، ال3 لتر كمان. البرسيل جيل كنت اجيبه، البريل اللي هو صابون المواعين او غسيل المواعين ده كنت برضو بجيبه. تمام. انا اقصد ايه؟ ان الحال غير الحال دلوقتي. بمعنى ايه الحال غير الحال؟ بمعنى ان دلوقتي الفلوس ما بقاش، مش حكايه ما فيهاش بركه، لا، الدنيا غليت. الدنيا غليت عشان نبقى نكون يعني متفقين مع بعض كده. كل حاجه غليت. فانا اقصد ايه؟ معاكي اي مبلغ ما تربطيش نفسك خالص خالص. يعني ما تربطيش نفسك، لا انا لازم انزل يبقى معايا 2000 جنيه عشان انزل اشتري ايه الحاجات اللي ناقصاني في البيت. لا خالص. لو كل مره هتنزلي او كل مره هتطلبي الحاجات مثلا حاجات بسيطه جدا، هتلاقي البيت ما شاء الله اتملى عندك خير. بمعنى ايه؟ بمعنى كيس ملح زي ده مثلا مش حاجه، انت فاهمه، بس هيوفر معاكي. يعني ما شاء الله بصي، يعني ده بيتهيألي ده نص كيلو ده، 700 جرام كمان ما شاء الله. بصي 700 جرام، انت فاهمه ازاي؟ هنجيب مثلا الفاتوره مش معايا عشان اقول لكم الاسعار، لان مش انا اللي جايبه الحاجات دي بصراحه. انا عايزه برضو الفت نظركم بحاجه، ان انا ما بنزلش يا جماعه بالنهار. يعني انا نادر قوي لما بنزل يعني نزولي كله بالليل. فمثلا لو محتاجه حاجه او كده فبنزل اجيبها من السوبر ماركت بالليل، او الخضروات بالليل يعني. تمام. لكن مثلا الحاجات دي يعني هتوفر معاكي وقت وفلوس. بمعنى ايه توفر معاكي وقت وفلوس؟ مثلا معاكي مبلغ معين، هتنزلي ايه، هتلمي الدنيا من كل حاجه. لو هتجيبي نص كيلو، يعني ده نص كيلو لسان عصفور، ده نص كيلو شعريه مثلا. بدل ما احنا كنا جايبين يعني انا وريتك من يومين كده اللي هي الشعريه دي، مش عارفه هي عندي ولا لا. اللي انا فضيت الكيس ب 15 جنيه و400 جرام. انت فاهمه ازاي؟ رز، يعني احنا برضه عندنا رز تمام، بس ايه المانع لما اجيب مثلا زياده؟ مش هيأثر معايا في اي حاجه، بالعكس بيبقى ايه، ده بيبقى خير في قلب البيت انك تزودي بحاجات بسيطه. يعني الكيلو من ده ب 30 جنيه. انت فاهمه ازاي انا اقصد؟ انت فاهماني انا اقصد ايه؟ يعني ما تربطيش نفسك ان انا مثلا عشان في حاجه هنا اهي. دي توابل، ولادي بيجيبوا التوابل دي عشان بيحطوها على الاندومي وكده. وده باقي الفلوس دي 25 جنيه، دول بشيلهم انا بقى. فاهمه ازاي؟ يعني اي مبلغ زي كده مثلا ايه بيتشال بقى. حاجه ناقصه مثلا باكيتين مناديل مثلا،
يعني احنا عندنا المناديل، عندنا مثلا هي العبوات اللي هي ال 550 دي، انت فاهمه ازاي؟ بس دي مش هتاثر معاكي في حاجه. ابنك وهو نازل، بنتك وهي نازله مثلا او مثلا مش نازلين يا ستي، في ايديهم برضو المناديل. تمام. علبه ينسون، علبه ينسون زي دي انا فاتحاها عشان كنت واخده منها مستعملاها مياه النهارده يعني. علبه ينسون زي دي، بس انا عن نفسي بحب البلدي بصراحه يعني، بس ديت مش هتاثر في حاجه برضو. فاهمه ازاي؟ علبه بخور انا برضو فاتحاها واخده منها يا جماعه، عشان كنت مشغله بخور، بحب انا كل يوم كده احب اولع عود بخور يعني كده في البيت. انا اقصد انك ما تربطيش نفسك بمبلغ معين عشان انزل اجيب حاجتي كلها يبقى انا لازم معايا مش اقل من 2000 3000 جنيه. لا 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 خالص، انت ممكن بحاجات بسيطه جدا. يعني انا اقول لك يعني لو جينا مثلا حسبنا الحسبه دي، يعني مش هتكمل بتهيالي ال 150 جنيه الحاجات دي، مش هتكمل يعني، فاهمه؟ طبعا جبت بطاطس. البطاطس عندكم يا جماعه بكام؟ انا اليومين دول بسمع اسعار غريبه، بس انا عندي الاسعار يعني الحمد لله عاليه شويه. بس انا عندي البطاطس الكيلو ب25 جنيه. بس الدبابيس او الوراك ديت الكيلو منها ب180 جنيه او ب170 حاجه زي كده. لان دي ما شاء الله يعني هي الكيلو يعني، اقصد الكيلو، بس انا جايبه يعني يعني جايبه 2 كيلو. تمام. ايه تاني؟ انا اقصد ان العيشه بقت غاليه والحياه بقت صعبه، فمش عايزين نصعبها بقى على نفسنا اكتر واكتر. ان انا مثلا لا عشان انزل اجيب حاجات في البيت يبقى انا عايزه مبلغ وقدره، لا. انا كل ما يبقى معاكي مثلا، او انا كل ما يبقى معايا مبلغ متوفر معايا، بحب انا اجيب الحاجات اللي زي دي. انت فاهمه ازاي؟ يلا كل سنه وانتم طيبين يا رب، ونعاد علينا وعليكم بالخير. يلا كل سنه وانتم طيبين.